صباح الأسرة مع سعيدة على أمواج ميدي 1. ابتسام صباح الخير ومرحبا بك معنا دائما في صباح الأسرة على أمواج ميدي 1، وكنتمناو أنك تكوني في حالة جيدة اون فورم. الحمد لله، نحن في انتظار المزيد والمزيد. أكيد مرحبا. إذا اليوم الوصفة ديال اليوم غادي نقدموا أفخاذ ديال الدجاج واحد الطريقة مميزة إن شاء الله، نتمنى أنها تنال الإعجاب ديالكم. بالنسبه للنصيحه ديال اليوم ولينا تنسمعوا بزاف واحد يعني ولينا تنسمعوا بزاف محسن الخبز. نعم، بزاف ديال الناس تيسمعوه في وصفات محسن الكيك هو نيت لا ديال الكيك ديال الحلويات بوحدو، ديال الخبز بوحدو. يعني النساء اللي تيقراو مثلا في شي وصفه او تيسمعوا في شي وصفه محسن الخبز ماشي بزاف شي غادي يلقاوه او غادي يعني غيحصلوا عليه. فالبديل ديال محسن الخبز هو معلقه ديال الخل. محسن الخبز يعني اي وصفه تعملوا معلقه ديال الخل تماما. هذا هو البديل ديال محسن الخبز. اي وصفه لقينا فيها محسن الخبز تنضيفوا يعني بدل محسن الخبز معلقه ديال الخل وغنكونوا حصلنا على محسن الخبز. اذا سهله، الامر سهل، استيوس وكذلك معلومه مهمه بالنسبه للمستمعين ديالنا. اذا الوصفه ديال اليوم فخاد ديال الدجاج، فنحن دائما في حاجه باش نغيروا التقديم ديال الدجاج وفخيدات ديال الدجاج خصوصا لوليداتنا. اذا وصفه جديده اليوم معك ابتسام ان شاء الله. غنتعرفوا على المقادير والطريقه بعد قليل، خليكم معنا مستمعين. ابتسام، نحن في انتظار المقادير والطريقه ديال الوصفه ديال اليوم فخاد ديال الدجاج. اذا بالنسبه للفخاد ديال الدجاج غادي نحتاجوا 4 البصلات كبار يكونوا مقطعين جوانح، وغادي نحتاجوا 3 الحامضات كبار، غادي نحتاجوا 3 الفصوص ديال الثوم، غنحتاجوا 6 المعالق ديال الزيت، الابزار، القزبر، الملح، ومعلقه كبيره ديال السنيده. غادي نحتاجوا ضامه البنه ديال الدجاج، كاس كبير ديال الماء، و3 المعالق ديال لا موطارد، وبيان سور 1 الكيلو ديال الفخيدات ديال الدجاج. اذا هادو التوابل اللي غنحضروا بهم فخيدات ديال الدجاج. المقادير بشكل عام. طريقه اذا غادي ناخذ واحد البول، غادي نديروا فيه هذوك الفخيدات ديال الدجاج ديالنا، غادي نديروا فيها لا موطار، نديروا فيها الملح، ونديروا فيها البزار، نديروا هذاك العصير ديال 3 الحامضات، ونديروا شويه ديال هذاك القزبر اللي قطعناه، ونديروا نص ديال الكميه ديال البصله اللي قطعناها، وغادي نخليو هذا الشيء كامل يترقد لينا. ناخذوا الفخيد ديال الدجاج مع لا موطار مع الملح والبزار والقزبر ونص كميه ديال البصله مقطعه تماما، والعصير ديال 3 الحامضات. هادشي كامل غادي نخلطوه، غادي نديروه في اناء، وغادي نخليو الفخيدات ديال الدجاج ديالنا يترقدوا لينا الفخيدات ديال الدجاج ديالنا. غادي ناخذوا في مقله، غادي نديروا فيها داك الزيت ديالنا، ونديروا فيها داك الدجاج مع البصله، داك الخليط كامل تنديروها في هذيك المقله مع الكميه ديال الزيت اللي عندنا مع المعلقه ديال السنيده ديالنا. غادي نشحروا هادشي كامل مزيان حتى تتكرمل لينا هذاك الفخيده ديال الدجاج، تيتعسلوا مزيان. غادي ناخذوا هذاك ملي تعسلوا لينا وتشحروا مزيان، غنزولوا الفخيدات ديال الدجاج ونخليو هذاك البصله في المقله ديالنا. من الاحسن ان هاد المقله اللي غادي نديرو تكون مقله تدخل الفران، باش في الاخر ندخلوا كلشي للفران. غادي نزولوا هذاك الدجاج ديالنا اللي زدنا عليه معلقه ديال السنيده، حيدناه، خلينا البصله، نضيفوا عليه الكميه اللي بقات لنا ديال البصله، نضيفوا عليه الكميه اللي بقات لنا ديال البصله، ونشحروا هذيك البصله مزيان حتى تتعسل لينا، ونضيفوا عليها داك الكاس اللي قلنا ديال الماء. ومن بعد غادي نرجعوا هذيك الفخاد ديال الدجاج ديالنا، غادي نرجعوا الفخاد ديال الدجاج وغادي نخليو حتى تيغلي هذاك الماء. من بعد ما تيغلي لينا هذاك الماء ديالنا، غادي ناخذوا هذاك الاناء اللي شحرنا فيه هذا الشيء كامل وندخلوه للفران، تيكون واخد نص طيبه، تحمروا لينا هذوك الفخيدات ديال الدجاج ديالنا، تيتجانسوا كاع هذوك يعني المقادير اللي درنا، وتنقدموهم محمرين ونقدموهم بالصحه والراحه. بالصحه والراحه. المستمعين ديالنا يحاولوا يجربوا المقادير والطريقه ديال التحضير فخاد ديال الدجاج على طريقه ديال شاب ابتسام، فطريقه سهله وكنتمنى تنال الاعجاب ديال المستمعين ديالنا. وباسم الجميع كذلك كنشكرك شاب جزيل الشكر. لقاءنا الاسبوع القادم ان شاء الله. ان شاء الله مره اخرى. شكرا والى اللقاء. العفو، سعاده، مرحبا.